درست لنا في كتب التاريخ، ولذا فإنها أحق مدينة البطولات، وستظل إن شاء الله مدينة البطولات. فأهلا بسيادتكم بين أبطال بورسعيد وعلى أرض هذه المدينة الباسلة والخالدة إن شاء الله. إن شاء الله بورسعيد جئتها وكل آمال وطموحات لهذه المحافظة الواحدة. لدي نظرة لها من موقع حقيقي وهو مكانها الجغرافي. تتميز بمكان جغرافي لا يتميز به أي بقعة في العالم، فهي ركن لثلاث قارات، هي مدخل للشريان الرئيسي والحيوي للتجارة العالمية. بورسعيد هي إحدى مدن حوض البحر المتوسط، ووضعت أمام أعيني هدفا أن تكون عروسا للبحر المتوسط، وإن شاء الله بكم وبتكاتفكم معي سوف نحقق هذا. حاليا أنا مشغول بالعرض على السيد رئيس مجلس الوزراء فيما يخص تنمية بورسعيد. كنت أنتهي من إعداد العرض، وممكن خلال الأسبوع القادم سوف يتم عرض تنمية بورسعيد على السيد رئيس مجلس الوزراء والسادة الوزراء المختصين والمعنيين بهذا. عندما كنت أدرس التوسعات شرق بورسعيد وجدت أن هناك ما يطلق عليه المدينة المليونية، مولود بلا اسم، حتى أنني فتحت معالي وزير اللغة وأخص رأي سيادته، قلت له يدور بكلي أن أعرض على السيد رئيس مجلس الوزراء أن نسمي هذه المدينة مدينة الفاطمة. الفاطمة هي بلاد بورسعيد لمن يقرأ التاريخ، ولدينا أستاذ وعالم في التاريخ، ومن لم يستقر التاريخ لن يعيش رخاء ولن يفكر في المستقبل. هذه ستكون الامتداد العمراني لمدينة بورسعيد أو خاصة بورسعيد إن شاء الله. في جزء منها يقع في نطاق محافظة شمال سيناء، برضه من ضمن المقترحات أن تعدل الحدود الإدارية تمتد شرقا 43 كيلومتر حتى تشمل مدينة الفرمة وليست المدينة المنورة. يظاهر مدينة الفرمة المنطقة الصناعية وهي على مساحة 100 كيلومتر مربع، وستكون إن شاء الله من أكبر المدن الصناعية في جمهورية مصر. هذه المدينة وهذه المشروعات شرق القناة ستوفر حوالي 1.5 مليون فرصة عمل، فهي المتنفس لنا ولشبابنا إن شاء الله. التراث المعماري لبورسعيد وبورفؤاد، انتهينا من حصر جميع المباني في بورفؤاد، وحاليا الدكتور جورج طبعا بيسقف عشان انا عارف انه بورفؤاد صح؟ ده بيشغلني يا دكتور جورج بصوره لا تتخيلها. وحاليا بنقوم بحصر جميع المباني في بورسعيد حتى نحافظ على هذا التراث منعا من تدميره مستقبلا. وان شاء الله ما فيش اي مبنى لن تمتد له يد الا بالتطوير والحفاظ عليه كما هو ان شاء الله. تطوير العشوائيات وهذا الموضوع يشغلنا جميعا، وقد بدأنا في إزالة أعتقد 50% من ما يسمى بالزرصارة، هذا الاسم الذي أتمنى أن نغيره إن شاء الله
وبقترح عليه كل واحد عنده تفكير ما هو الاسم المستقبلي الذي سيطلق على هذه المنطقه. ارجو ابلاغي نيوز الزهر هذه الزهره لها شهره عالميه، ورجال حقوق الانسان في العالم تعلم الكثير عن زهره. لقد قمت بالتنسيق مع جهاز تطوير العشوائيات في مجلس الوزراء، ووضعت خطه طموحه. كان مخطط ان نقيم مساكن لقاطني هذه العشوائيات خلال 3 سنوات، ولكني رفضت بشده، وكان اصراري عنيدا على ان نبدا وننتهي من هذا المشروع خلال عام واحد فقط، ووقعنا البروتوكول الاسبوع الماضي. لدينا 8 مناطق عشوائيه، والحمد لله بورسعيد هي المحافظه الوحيده التي ستعلن انها خاليه من العشوائيات في منتصف عام 2012. المحافظه الوحيده ساكنين العشوائيات لم نحافظ عليها، ومصريون واخوانون سوريون. هل تعلمون ان هناك اطفال ولدوا داخل هذه العشش؟ لهم حقوق علينا. هؤلاء الاطفال حرموا من طفولتهم السعيده، فكان توجيه الى المكتب الاستشاري المنطقه التي سيتم بناء 3574 وحده سكنيه يجب في تنسيقها الحضاري وخدماتها، حضارات المدارس، الوحدات الصحيه، الاسواق، كل الخدمات ترتقي الى الاماكن المتميزه والراقيه حتى نعوض هؤلاء الاطفال، وحتى نؤمن مستقبل هؤلاء الاطفال. لقد خسرتهم وهم في حدود 22,000. فتخيلوا مصر ستستعيد 22,000 شاب مستقبلا، سنؤمنهم حتى يكونوا مواطنين صالحين. هذه هي العداله الاجتماعيه يا سادة، وهذا ما نادت به ثوره 25. سيادة الوزير بعد اذنك، في اطفال في زرزاره منعوا من دخول المدارس لان شهاده الميلاد مكتوب فيها زرزاره، وعندي اكثر من 18 سنه. لو عندك اي حاجه هتهاجم المكتب والمقابر اللي انا احلها في لحظه. بعد اذنك، انا المشاكل دي لما تعرض عليا باخد من حد وقت طويل فيها عشان الوقت بعد ما انا مستعد لكل الاسئله بعد ما اخلص، لاني انا لو قعدت اتكلم معالي الوزير معلش بعد اذنكم مش عايز اسكيل عليه. مره ثانيه اهلا بحضرتك على هذه الارض الطيبه، ارض البطوله، ارض الصمود، ارض المستقبل ان شاء الله. المستقبل ليس لبورسعيد ولكن لمصرنا الحبيب. كل المشروعات التي ستنشأ في جنوب بورسعيد وشرق بورسعيد وغرب بورسعيد ستكون إضافة للاقتصاد القومي المصري، وإن شاء الله إن شاء الله بسواعد الرجال وبحنية الشباب وبعقول المفكرين مصر ستتبوأ مكانها ضمن الدول المرموقة والمتقدمة أسرع مما يتخيل الجميع. ندعو الله لمصرنا الحبيبة أن تحتل مكانها في صفوف الدول المتقدمة. كل عام وأنتم بخير.